الاخوان، السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ن partager معكم الحصيلة ديال 8 ديسمبر اللي هي 611 دولار في ال compte artiste. ودابا غادي ن partager معكم الحصيلة ديال ال compte apprenti. كما كتشوفوا، هذا compte apprenti عندنا فيه 144 دولار حتى هي في 8 ديسمبر، يعني 755 دولار في 8 ايام، والشهر مازال ما سالاش. اخوان، كيسولوني بزاف منكم واش نقدر نخرج الفلوس ديالي ديك الساعه. كما كنت سبق قلت لكم الدراري باللي TeePublic كتصيفط لك الفلوس ديالك نهار 15، 15 ديسمبر غتوصلني 704 وغتوصلني ديك 1105 ما في 106، يعني هذاك هو الشهر عندهم. الا كان الشهر حنا عندنا كيسالي نهار 30، كتخلص انت نهار 30 الا كنتي نتايا موظف. TeePublic كتخلصك نهار 15، هذا هو الفرق. المهم الاخوان، جيت باش نعلمكم باللي راه كنوجد لكم واحد la vidéo كنشرح لكم فيها مزيان كيفاش تجيب ال trafic وكيفاش تجيب les sales مزيانين. المهم، اي واحد كان عنده شي سؤال فمرحبا به يدخل عندي الانستغرام، انا راه كنجاوب اي واحد تماك. وداكشي الاخوان راه بدون مقابل، لله في سبيل الله، كنتعاونوا مع بعضياتنا وكن partager يو الافكار ديالنا ولتعم الفائدة وصافي، هذا ما كان. تبارك الله عليكم.